من لطاح الحطب وتجمعنا تلقى العجب، من بين لطاح الحطب وتجمعنا تلقى العجب، كل صباب في خوته وبيننا لوم وعجب. يقول هذه قصيدة، قصيدة رحنا طالعين مرة هالكشتة سويتها لي أمازح الربع فيها وراحت يا زين، قلت هب البراد وزان طرق التماثيل مع نفسكم يا أهل الغزل والمحبة، تدفيكم أحضان العيون المكاحيل وحنا دفانا في ذر الطعس شبة، مع نخبة أصحاب السمر والتعاليل ما فيهم اللي بالرخامة تسبه، وما فيهم اللي ينقل القال والقيل، وما فيهم اللي لازم انك تنبه إلى أقبل وبدلالهم والمعاميل، لقى عليل النفس شفه وطبه، لا زعفروها من بعد فوحة الهيل، ما عاد للأحزان مدخل وسبه، والضاغط انتستس بحلو المواويل، صارت جميع أوضاعهم مستتبة، يضغط الحيمة تحاشي انكالها كيل، رجل بخيص وبطنه تقول دبه، يلا عسى الوديان يدرج به السيل، والوأب للمدرار يبطي مصبه، يلا عسى الوديان يدرج به السيل، والواب للمدرار يبطي مصبه، والأرض تعشب من غزير الهماليل، ومع كل هبة ريح للقرم هبه، عن جوديرة عابدين التماثيل مستغني ما بين كشته وشبه، انطعتني خاوي رجال الحلاحيل، وانطعتني كب المعيثير كبه كبه. أنا صح لسان، صح بدنك، صح بدنك. شلون بطن مثلا تقول دبه تقول هذا ابخص الناس، لا توصي على اللحم اللي هو. يا سلام، وترى ما هو جايب لك الكيله ناقصه يجيبها لك، ما زوده ما نقصه. اي نعم، سلم لي عليها حطه على المنيو. ايه هذا ينتقي لك اطيب اطيب الحمات والحيمات. للسامرين قصيد يروي الباحثين، تاريخ وشعار وأدب، نصايح للذاكرين.